لقد نظرت للمرآة يا جدي، والفتاة التي أحبها تخرج الآن من حياتي. أرجوك فعل شيئاً حتى لا تتركني سيران، أنا أحبها. يا ترى إيه اللي هيحصل؟ هل فريد هيقدر فعلاً ياخد القرار ويترك ديار للأبد؟ وهل هليس آغا هيتدخل وينقذ حب فريد؟ وسيران المواجهة دي هتحدد مصير علاقتهم. هل سيران فعلاً قررت تفسد علاقة فريد وديار؟ رغم إنه تركها، سيران بتاخد خطوة جديدة غير متوقعة. خليكم معايا للنهاية علشان نعرف سوا إيه اللي هيحصل. قبل ما نبدأ، عندكم دقيقة؟ لو لسه مش مشتركين في القناة، يلا اشتركوا دلوقتي وفعلوا الجرس علشان ما يفوتكمش كل جديد، واعملوا لايك لو الفيديو عجبكم. كله هيتغير في اللحظة دي. تابعوا التحليل معانا للنهاية علشان ما يفوتكمش أي تفاصيل، واكتبوا لنا رأيكم في الكومنتات، عايزين نسمع أفكاركم. يلا بينا نبدأ. الأحداث بتزداد تعقيد، وسيران بقت مش بس في صراع حبها مع فريد، لكن في حرب نفسية داخلية. بعد ما تعافت من صدمتها النفسية، كان الكل فاكر إنها هترجع لحياتها العادية، لكن اللي حصل كان غير كده. بعد تعافي، سيران بقت تتجنب فريد وابتعدت عنه رغم حبها ليه، والقرار ده كان صادم للجميع، خاصة لفريد اللي مش قادر يفهم ليه سيران رفضت ترجع له بعد شفائها. ولكن في الحقيقة السر الأكبر هو إن سيران بقت تعاني من خوف نفسي عميق نابع من تجربتها مع سنان. وكأنه لما الأمور تتأزم أكتر، سيران بتاخد خطوة غير متوقعة وتروح للعيلة، وبتعترف قدامهم إن فريد كان معاها في الوقت اللي ديار بدأت تشك فيه إن في حاجة بينهم، وده بيحط الكل في حالة من الحيرة. إلياس اللي كان دايماً بيحاول يحمي ديار بقى شايف إن فريد لسه متعلق بسيران. بس السؤال هنا، ليه سيران تعمل كده؟ ليه بعد ما كلمت ديار والجد إلياس وأكدت لهم إن فريد بيحب ديار، ترجع وتوضح إنه لسه متعلق بيها؟ بتبين المشهد ده إن فريد مش قادر ينسى حبه الأول لسيران، وبيحاول يبعد خوفاً من جرح ديار. وفي الورشة، المواجهة بين فريد وسيران بتوصل للذروة. سيران بتحاول تضغط عليه إنه يعترف بمشاعره ليها ويترك ديار، لكنه بيقاوم وبيقولها بكل وضوح إن ديار رجعته للحياة من جديد لما كان محطم، ومش قادر يسيبها بعد ما ساعدته يتجاوز أصعب لحظاته. كلماته دي بتزيد من جرح سيران اللي بتحس إنها تخلت عنه في وقت مهم، لكنه بيعترف لها إنه خايف ترجع تسيبه تاني زي ما حصل قبل. ده بيكشف جانب من ضعف فريد وخوفه من الهجران، وكأن جرح الماضي لسه بيطارده. وفي ظل الأحداث دي، ديار بتكون واقفة قدام قرار مصيري. سنان اللي عرف كل أسرار القصر عن طريق شخص مجهول بيعرض عليها خطة خطيرة، خطف سيران وإبعادها نهائياً. رغم إن ديار كانت دايماً بترفض اللجوء للأساليب دي، إلا إنها بتلاقي نفسها في موقف محير، وبتقرر إنها تتعاون مع سنان في محاولة منها لاسترجاع حبها لفريد وإبعاد سيران عنه بأي طريقة. أسماء والدة سيران شايفة بنتها بتتدهور نفسياً قدام عينيها، شايفة إن سيران مش بتتعامل مع علاقتها بفريد بالطريقة الصحية، وبتحس إنها محتاجة تدخل علاجي تاني عشان تقدر تواجه مشاعرها بدل ما تهرب منها. العيلة كلها بتقرر ياخدوها لعنتاب عشان تتعالج بعيد عن فريد وكل الضغوطات والمشاكل، لكن هاليس كورهان بيكون عنده خطة مختلفة. قراره النهائي إنه يواجه فريد بنفسه ويطلب منه يبص في المراية ويختار بصدق إيه اللي عايزه. وفريد أخيراً بياخد قراره وبيقرر إنه يختار سيران، وده بيخلي هاليس ياخد خطوة حاسمة بإنهاء علاقته بديار. لكن الخطوة دي مش بتعدي بسهولة، لأن إلياس اللي دايماً كان بيحمي ديار ممكن يخطط لانتقام كبير من هاليس وعيلة كورهان. في الحلقة القادمة هنشوف تطور خطير في حالة سيران النفسية، خصوصاً بعد زيارتها للطبيب النفسي اللي بيوضح إنها بقت في حالة نفسية متدهورة نتيجة صدمة قديمة. الطبيب بينصحها بإعادة التفكير في علاقتها بفريد وأخذ وقت للعلاج النفسي العميق، لأنها غير قادرة تتجاوز تأثير سنان اللي كان ليه دور كبير في تدمير حياتها العاطفية. من ناحية تانية، إلياس مش بس قلقان على ديار، لكنه بيفكر في خطة جديدة لرد اعتبار العائلة أمام هاليس كورهان. إلياس اللي بيحمل كراهية دفينة تجاه عائلة كورهان بسبب حادثة قديمة في الماضي، وفي تطور آخر سنان بيظهر بشكل مختلف، بيبتدي يتعاون مع شخص مجهول من داخل عائلة كورهان وبيحاول يحرك الأحداث من خلف الكواليس. الشخص ده ممكن يكون عامل خفي يزود صراعات القصة ويكشف أسرار جديدة. وكده نكون وصلنا لنهاية الفيديو. الأحداث اتغيرت بشكل كبير والسر اتكشف،
لو عجبتكم الحلقات اللي فاتت وعايزين تتابعوا كل جديد، ياريت تدعمونا بلايك وتشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس عشان تتابعوا كل التحليلات أول بأول. ودايما مستنيين آراءكم في الكومنتات. شكرا لمتابعتكم وأشوفكم في الفيديو الجاي. سلام.